مشهورين وايد وهو اكتشفهم. عندك محمد شعيبي، بثينه، الله، بثينة الرئيس. اي بثينه الرئيسي هم كانت معروفة، بدر الشرقاوي، هذيلا كانت من اكتشافات الصحفي بشار جاسم. احنا نوجه لك تحية مرة ثانية من برنامج Gathering، لازم نستضيفه مرة ثانية ونقول لك مشكور علشان تكتشفنا احنا بعد. انا والله صراحة من عندي ودي اقول لكم تصبحون على خير، واحنا نحبكم وايد وايد وايد. والحلقة كانت وايد مميزة صراحة معاكم انتم ومع دندون الحلوة ومع group Gathering الخطير. من عندي ابي اقول لكم تصبحون على الف الف خير واحلى weekend لكم حق اهلكم كلكم، وان شاء الله سنة خير عليكم وعلى اهلكم. دندون قولي لهم bye bye.